أنا هلا وأنا سجا، وفيديو اليوم راح يكون تحدي المكياج وإحنا مغمضين. So قبل ما نبلش بالفيديو كالعادة لا تنسوا تعملوا لنا like و share و subscribe وتفعلوا جرس الإشعارات عشان يوصلكم كل فيديو جديد احنا بننزله أنا وهلا طبعا على القناة. طبعا يا جماعة هاي خامس مرة تقريبا نعيد القناة، نعيد المقدمة، عشان هيك بدنا لايكات، بدنا نفجر هذا الفيديو لايكات، بدنا big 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 like. Okay so يلا نبلش بالفيديو. فكرة الفيديو راح مكياج واحنا مغمضين للتاني طبعا. تخيلوا كيف هتكون النتيجة، هتكون صدمة. هنعمل حجر ورقة مقص، هنعمل حجر ورقة مقص عشان نشوف مين اللي هيفوز. يلا نعمل حجر ورقة مقص. جاهزة؟ جاهزة. Okay، حجرة ورقة مقص، حجرة ورقة مقص، حجرة ورقة مقص. لا أنا عملت والله عملت كده. Okay ماشي يلا، حجرة ورقة مقص، حجرة ورقة مقص. هي لا أنا هبلش هي أنا هغمض عيني بالشالة بس شو وهعمل لسجا make up. عن جد متحمسة كتير ومش متوقعة شو راح تكون النتيجة. يا الله. واللي وراها جولة إلي طبعا. يلا احزقيها وعاك تكون شايفة. لا والله ماني شايفة، بس وعاك عيني. Okay هنبلش. هاي البودرة صح؟ صح. من وين بتنفتح؟ افتحي لي اياها. يا الله شو متوقعة شو راح تكون النتيجة؟ قلب علي. على فكرة على الكسعة بتشد في وجهي. لا انت فاتحة هلا. والله ما انا فاتحة والله. يلا وين وجهك؟ عاد خلاص بكفي. Okay خلاص بكفي، ما تملي وجهي. اديني اشي تاني. الايلاينر اديني. الايلاينر اسمه غريب معلش طبعا. اسمه غريب اصلا، الكل مستغرب من اسمه. مين اللي شو هذا القلم اللي بالطول عامل زي القلم؟ اللي لونه اسود. هيو. انا انخرقت. هيو. Okay زعلت عينك بس ما بطهاش. بشويش مش زي قبل. تعالي لي انتي. ثانية. ايش عين عندك خلصتيها خلص عاد. بكفي. اللي وراه شو بدك؟ استني هاتي لي الروج. تفضل افتح لك اياه برضه. افتحيه بس مش كتير. هاتي خدي. شو بتسوي؟ لا لا افتحي يا سجا، بدها اياه ثاني. يا الله. وين؟ Oh my God مليتي لي تمي. Okay افركيه اعمل زي كده. Okay شو ضايل يا سجا؟ ضايل هاتي لي ال eye shadow. ايه هذا خذي. اللي هي لا مش هذا محمر الخدود. هذا محمر الخدود والله ايش؟ هيو هيو. انا درجة اختار. ايه درجة حلوة تكون. انت على فكرة واقفة. وين؟ خذي يلا. انت اخترت هذا صحيح. خلاص خذي. قربي وجهك وينه؟ دبتيني على خدود وبس. الجهة الثانية. ما هو يصير شكلك زي شكل المهرجين بس ما تخافي. الجهة الثانية. ها؟ وينك؟ Okay فرجيني اشوف على المراية كيف صار شكلي. Okay خلاص. Okay لا لا بدنا نتحمس نشوف يعني شكلنا الكامل. Okay يلا هلا شو ضل؟ ال eye shadow اللي هو اللي بنحط فوق العين. هذا. وعاكدة على الرموش، هيعور عيني. هاي المسكارا، مسكارا احنا بنحكي عنها مسخرة. لا بشويش، مش وين عينك؟ بس انت قولي لي وين عينك. هيا. ايوه يلا الشق الثاني. لا سيبي ايدي، سيبي ايدي، ما بنفع. هلا بدي افرجيك عينه بس. انتي يا وينك الله. ولا؟ خلاص. لا ما نفع، خلي وين عينك؟ هاي شعري هذا. خلص بكفي، خلص. هلا دوري، يلا. خلصت؟ لا ال eye shadow بنحط فوق العين. انت جبت هذا. خلاص. هاتي لي ال eye shadow. هذا؟ هاي. لا لون. هذا. اللون الابيض بعد ال eye shadow، okay؟ افتح لي اياه. هاتي. الله مش قادرة. أنا مش راضية ينفتح. يلا. اصبر شوي. فاتحة والله، كانت فاتحة والله، هي بتغمض. بهمش الحين هتغمض تاني. من هنا بتفتح، من هنا. يلا سجا. صار لك عشوائي والله، وربي ماني شايفة والله. خلاص تعالي هاتي لي عيني. ولي وجهي هذا. الشقة الثانية. هيا هيا و هذا عيني. استني كمان. خلاص. okay خلاص، هاتي لي اللي لونه ابيض هذا. خذي. زي الايلاينر. بنكون خلصنا لان انا مش قادرة استحمل. شوية خليه. خلاص جاهز. خلاص عوجه انت قاعدة ماشي. تحطيه. خلاص هاي هنا. شوف وين حطيت. خلصت. هاي شوبت. يلا فتحي، ما حطيتليش من هذا، انت كيف غلطانة. okay استني، مش متوقعة انا شو عاملة فيكي. واقفة ما شفت الشكل، بدي اشوفه هنا. استني. واقفة. oh my God، شو عاملة فيكي؟ الايلاينر هذا عامل عامل شكله والحمرا عامل كمان واجبه. شنب كثير. عملت لها شنب. okay هلا دوري. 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 تعمل okay. والله العظيم هذا التحدي كان كثير بجنن. يلا شوقت. هلا حبيبتي الشالة لأنه يلا. لا بتفهم بتفهم بس مش علي. no no لا استنى، انا بدي احزق لك. وقفة، لا، انا عم تجعني بتصير لما حزقتيه. والله انا حزقت كثير. ما تحلفيش بس. شوف كمان ما حطيتهاش وبتحزق البنت. خلاص خلاص. ايوه الموش ولا استني استني لأمانتك شايفة. ايوه. هدول هدول 4. no أمانتك هاي. 2. لا والله. okay خلاص، إذا شايفة أمانتك بعدين عم تحزقي. أها أمانة، إذا شايفة إنك تقولي okay. ماشي. أنت هاي أمانتك وضميرك okay. أنا لما أنا شفت شايفة غير الأرضية وبس، اللي هنا بس تحت عيون كده. خلاص okay سجا شوفي خلاص. يلا ها جيبي لي حطها هيك البودرة. البودرة okay، هاي البودرة هذه دحيها يلا. فتحتها مسكي. ما بتحمل. وينها؟ جيبيها. وقعت. شو عملتي؟ الفيديو، okay؟ لا لا ما بنفع، ما بنفع، هي قصداني. لا ما طب بنفع. ماشي يلا، وين وشك؟ على امانتك. ماشي يلا. هيو. شوي. يلا اللي بعديها، جيبي لي الحمرا. امانتك شايفة؟ جيبي لي الحمرا. حمرا، okay الروج. كده بقى فتح. فتح؟ فتح فتح. ولا لا لا. يلا خلص عاد. أمان ما تقصديني، okay؟ رجع شوي شوي بلاش ينكسر. ماشي وقفي طبعا. يلا الحين زي ما عملت فيه انا ما تكلمتش، هلا بدي اعمل فيك زي ما عملت فيه. لا ولا تحطي ايدك على حاجه غير على أنا يا عيونك. جماعة- اذا على عيونك خلاص. انا يا جماعه صح والله ولا لا يا جماعه؟ والله العظيم ما كنت قصدها، كنت يعني بعمل على العميان، بس انا هي قصداني وبدها تعمل من نفسي. okay بدي اشوف. لا شو الكفة؟ يلا بدي اشوف، يلا يلا. لا لا لا. طب خلص عاتبك، هلا بدي اعمل. ولا بتشوف. لا بس يا جماعة والله بينفع. والله ماني شايفه يا جماعه. oh my God. طب يلا انا هحط. اجى عينك، اجى عينك حاجه. حطي هنا هنا. ايوه ماشي يلا سيبي. طب ايدي. خلاص خلاص okay. يلا اللي بعديها، جيبي لي ال خدي المسكرة. واقفة احط عيون زي الناس. الغش حرام وبدخل النار على فكرة. واقفة الغش. من هنا. يلا متحمسة اشوف منظري على فكرة. okay هلا بدي المسكرة. خلص يا جوليا زهقت. يلا استني حبيبتي. طيب وين عيونك؟ هاي استني. عشان في الحمرة ابصر ايش يلا، يلا. معاكي. وين؟ عارفة. انفك ده. هاي. طب سيبي ايدك كده اوعك. ايوه ايوه صح خلاص. اوه خلاص. الثانية الثانية، طيب الثانية. هاي عيني، okay هاي عيني. ماشي يلا هذه. okay بكفي بكفي. ماشي اللي ورا. بكفي. طب اللي ورا. استني حطيتها على نظارتي. معلش انا مش شايفة، ما كنت عينيا. هلا جيبي لي، جيبي لي إيه هذاك، ايش يا ربي؟ محمر الخدود. okay هاي محمر الخدود. انا هسه ما بدي، ما بدي اني جيبي لي الفرشة. عشان حالي جيبي بدي لي اتحمس. الفرشة. okay بدي اتحمس، عشان هيك انا مش راضية اشوف حالي على المراية. خديها. وين الفرشة هنا؟ فيديو هذا على فكرة صرنا فيه مهرجين. بدي هذا بدي لون حلو يكون لبشرتك. يا سلام ضحكتيني. يلا نقي. خلص بكفي. خلص هذا الجهة الثانية. الجهة الثانية. هو نفسه. يلا يلا okay خلصنا من هذا. حط إيه الفرشة. هلا وين احطه؟ خدي. هلا بدي اللي فوق ضحك. العينين بنحط. ضحك مو طبيعي بهذا الفيديو. عشان انا شوالك كثير. ال eye shadow. بدي اياه. مش عارفة كيف بنت اصلا، احنا عائلتنا يعني مش متعودة انها تحط make up. ال make up هذا بس عنا للافراح كده. يلا اي لون؟ صح انا بحط. وين عينك؟ هاي ايوه عندك. okay والله زبطتها. اوه وين قلك جاد؟ صح. والثانية. الثانية هنا. oh my God عرفت. انت مفتحة لا والله. ثانية. خلاص خلصنا. لا ما بدي احط زي الناس انا. فاكرة حالها واثقة في نفسيها، فاكرة حالها كوافيرة. يلا خلص. هلا اللون هذا اللي هو الابيض، استني افتح لك اياه نونا عشان ما يكسر. وحطينا الاسود نحنا. مش متوقعة شو راح يكون منظري، بس هنا عينك، هنا عينك. هنا. وين وين انا مش عارفة. على فكرة هذا ما بينحط فوق، شو بنا؟ وين بنحط هذا؟ بنحط هنا. نتفة نتفة. ليش تعوري عين؟ شو؟ خلص okay، بكفي. الاسود خلص اخي. ايوه استنى، انا متحمسة كثير. لشو؟ واحد، اثنين، ثلاثة. Oh my God، شوف منظري. كثير على كثير فكرة مزبطلك المكياج يعني، وهنا اشارة والله الصح كافية. مزبطة كثير، صح ولا لا والله يا كافية، جماعة؟ والله. إشارة الصح برضه مزبطة كثير، حاجة wow. Nice nice، انا منقهرة من جوايا. Okay استنى. وانا ظابطة كمان، مش لا اللي مش تحت عارفة. اللي تحت كتير nice، بس الحمرة ماخذة وضعها والمسكارا وكذا. Nice. Okay لا بدنا نروح نمسح وجهنا، وهيك بكون خلص الفيديو. اذا حبيتوا وعجبكم، عشان نعرف انكم حبيتوا بدنا لايكات كتير كتير على هذا الفيديو. Okay بس هيك بنقدر نحكي لكم انه خلص فيديو اليوم. اذا عجبكم وحبيتوا لا تنسوا Like و share و subscribe وتفعلوا جرس الاشعارات عشان يوصلكم كل فيديو جديد احنا بننزله على هاي وإحنا القناة. نعلم. وبس، احنا كتير بنحبكم.